بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنا قلنا في الحلقة اللي فاتت إنه التاريخ أحيانا ضد المنطق. ليه؟ لأن الحياة مش مجرد مسألة رياضية، الحياة الإنسانية أوسع وأعقد وأكثر تركيبا من البساطة الرياضية والمسائل المباشرة. خلينا النهاردة نضرب بعض أمثلة تثبت إنه التاريخ أحيانا ضد المنطق. نبدأ بأشرف الأمثلة، مثال من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم عاش في قومه 40 سنة، لم يروا منه قط ما يشين أو ما يسيء أو ما يضره، لم يلحظوا منه طموحا لمال أو زعامة أو استعبادا لشهوة أو مال أو طموح أو ما شابه. وبعد هذه 40 وقف النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم: أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا خلف هذا الوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟ قالوا: نعم، ما عهدنا عليك كذبا قط. يعني لو أنا قلت لحد دلوقتي إن ممكن خيل تأتي لكم عبر هذه الشاشة أكيد محدش هيصدقني، لكن النبي صلى الله عليه وسلم بلغ من الصدق والثقة التي أولاها له قومه أنهم يصدقون منه المستحيل. فلما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، تغير الموقف، وكان أول الردود عليه: تبا لك ألهذا جمعتنا؟ وفي لحظات تحول الصادق الأمين إلى كاهن وشاعر وساحر ومجنون، ويريد أن يفرق بين الرجل وولده وبين المرأة وزوجها وما إلى هذا. فلو إن الأمر مجرد مسألة منطقية، مجرد ترتيب عقلي، لكان الطبيعي أن احنا نتوقع أن يؤمن به قومه، لكن التاريخ في هذه اللحظة كان ضد المنطق. ناخد مثال تاني وهو نبي الله صالح. نبي الله صالح أرسله الله تبارك وتعالى إلى ثمود، فكان من معجزاته أن الله تبارك وتعالى أخرج لهم من صخرة ناقة رأوها أمامهم تخرج من صخرة. هذه الناقة في ذلك الوقت كانت ثروة اقتصادية تشبه الآن لو اكتشفنا حقل غاز أو حقل بترول أو منجم ذهب، وكانت تقوم بعمل عجيب، كانت تطرق البيوت ليلا وتعطي لكل بيت نصيبه من اللبن وهكذا. ماذا فعل قوم نبي الله صالح؟ فعقروها وقالوا: يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. رغم أن العقل والمنطق وكافة الحسابات الطبيعية بتقول أنه طبيعي أنهم يؤمنون بعد أن رأوها تخرج من صخرة وبعد أن رأوا منها هذا الشيء العجيب، لكنهم قالوا له: ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. يعني لم يصدقوا حتى هذه اللحظة أنه صادق. المثال الثالث نأخذه من تاريخ اليهود والنصارى. فيما قبل الإسلام كان اليهود إذا عاشوا بين النصارى تعرضوا لاضطهادات كثيرة وواسعة، وكتب تاريخ اليهود تفيض بهذا المعنى. ثم إذا أتى أعداء المسيحيين استعانوا باليهود وأعانهم اليهود، فإذا عادت الأمور مرة أخرى للمسيحيين انتقموا من اليهود شر انتقام. والكلام يعني كلام تاريخ الشام في هذا الموضوع تحت الدولة الرومانية والعلاقة بين الفرس والروم كلام مشهور جدا. ثم لما أتى الإسلام عاش اليهود والنصارى في عهده عصرا ذهبيا بشهادة مؤرخهم هم. ومع ذلك قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، أي أنهم رغم ما بينهم من الخلاف الشديد وما بينهم من هذا التاريخ الكريه، إلا أنه إن تعلق الأمر بالإسلام اتحدوا جميعا على المسلمين. فهذه اللحظة أيضا كان فيها التاريخ ضد المنطق. أي تفكير طبيعي بيقول إن كل واحد فيهم هيكون أكثر انحيازا للمسلمين منه إلى خصمه. ابن خلدون، وهذا هو المثال الرابع، يقول في كتابه الشهير مقدمة ابن خلدون بأن الدولة في أول أمرها بحاجة إلى السيف أكثر من حاجتها إلى القلم. الطبيعي أن الدولة تقوم على فكر وهو القلم،
كما تقوم على السيف وهي القوة. ابن خلدون بيقول الدولة في أول أمرها ما دام أهلها في تمهيد أمرها هم بحاجة إلى السيف أكثر من حاجتهم إلى القلم. رغم أن المنطق والحساب الطبيعي والتفكير الطبيعي لو احنا تكلمنا عنها كمسألة رياضية بيقول إن الدولة في أول أمرها لا بد أن تكون رحيمة ومتسامحة وحليمة، وأهلها يبذلون التوافق ويسعون إلى تهدئة الأمور وإلى تطيب الخواطر وإلى جمع المختلفين معهم وما إلى ذلك. لكن سيرة الدول لم تكن هذا، فها هنا في هذه اللحظة التاريخ يخالف المنطق. بإذن الله تبارك وتعالى نبدأ من الحلقة القادمة في تبيين خلاصات تاريخية قد تكون ضد المنطق لكي نستفيد منها في واقعنا الحالي، في واقعنا السياسي والاجتماعي والثقافي. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل عملنا هذا خالصا لوجهه الكريم. نسأله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.